اللي انقذني الشرطي، دا يضربون بيه قدام الشرطي، قام على اساس طفل هذا شنو يضربوه؟ هذا الحجي يا بس ايش بيه الحجي؟ طبيت الغرفة، الحجي بهالشي. شوف احسان، اول مرة اشوف اسنان صفح. يعني الاسنان منا اشوفها. هاي هو شنو القضية؟ دا يقول لهم شوفوا شغل ابن الحجي، مو النت هذا اضطريت وقعت المروحة شقت حلقة من هنا لهنا. يعني صار عنده حلقين، حلق امامي حلق صفح. صدقني يا اخوي احسان، حسيت وجهه الحاف خطيه قد ما مخيطيه. شافني شو ما يقدر يحكي. عاشت ايدك. زين كانوا يجون زبائن لك للمحل؟ فمن يومها ولحد هاللحظة ما اقعد جوا مروحة سقفيه. ها صارت عندك عقده. صارت عندي عقده.